رضي الله تعالى وعلى سيدنا عثمان بن نورين وعلى سيدنا علي بن ابي طالب وعلى سيدنا شباب اهل الجنه الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى سيدة النساء اهل الجنه فاطمه الزهراء وعلى سيد الشهداء حمزه بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه وعلى عباس بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه وعلى جميع الخلفاء الراشدين المهديين وعلى تمام الأشياء المبشرة الكرام وعلى جميع الصحابة الكرام. اللهم ارحم لجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم على علماء أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وابذل الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم دمر ديارهم. اللهم خرب بيوتهم. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم يتب أقرانهم يا رب العالمين. اللهم اعف جميع بلاد المسلمين خصوصا اللهم اعف